السلام عليكم يا شباب، بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ قناة ابن عمي انحظرت ويريدني ارجعها، ودزيت له البريد الالكتروني بالمنتدى قناتي. انا وياه دزينا ان هو راح تقولوا لي هو شلون دز لك؟ مو حساب انحظر؟ لا، مو هو عنده حسابين، استخدم الحساب الثاني، فبعدين حتى هو يدزني، فانا دزيت له. مثل ما تعرفون، قناتي همية كانت منحظرة، بس رجعت لان انا حافظ البريد الالكتروني وكلمة مرور وهدني سياسيات. ما عليكم، بلكت هذا يكون مفتاح غرفتي، اللي هو هذا مثل ما قاعد تشوفوا يا شباب، بنات، وهذا بلكت يكون مفتاح غرفتي. وياكم سيدنا الأسطورة اللي عمره 13 سنة. شوفوا، عمره 13 سنة، مو كذب يعني. فأني دزيت له بالبريد الإلكتروني مالته حتى يرجعها، بس هو قال لي أنا شو راح أكتبه؟ أنا راح أكتب له إياه، لا تخافون. ويلا bye bye.